نمبر، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنعمل ريفيزيون على الاستاتيك والالجبر، وباذن الله كل الفرازات اللي معانا هتغطي البروجرام كله. هبتدي الاول بالاستاتيستيك عشان نبقى عارفين كل الفرازات اللي ممكن تيجي فيه. انا ما شرحتش التابلوهات والكلام ده، كل ده مش هيجي. لو جت هتيجي حاجه بسيطه جدا في التابلوهات وهنقولها. La plus simple forme de la dispersion. Dispersion الطرق. الديسبرسيون يعني التشتت. الطرق اللي بقيسها بيها هي الاتندو والايكار تيب. الاتندو والايكار تيب. لما يقول لي la plus simple forme يعني ابسط طريقه هي الاتندو. شويه وهنعرف بالظبط يعني ايه الاتندو دلوقتي. لما يجي يقول لي لا موين اريتميتيك دي فالور كده، موين اريتميتيك يعني بعمل الفالور دول بلوس بعض واقسم بار لور نمبر، هم عددهم 5 يعني هقسم بار 5 تبقى ايجال 3. لو جه قال لي ليتندو دي فالور يعني ايه ليتندو؟ يعني بجيب اكبر نمبر اعمله موان اصغر نمبر، يعني 23 موان 15 تطلع ايجال ا 8. La racine carrée positive de la moyenne arithmétique des carrés des écarts type ده الديفينير بتاع l'écart type. بعد كده بيقول لي la moyenne arithmétique de 3k moins 3, 3k moins 1, 2k plus 1, 2k plus 3, 2k plus 5 et 13. moyenne arithmétique يعني اعملهم كلهم plus بعد 3k moins 3 plus 3k moins 1 plus 2k plus 1 plus 2k plus 3 plus 2k plus 5 كل دول يتعملوا divisé par leur nombre. هما كام واحدة؟ ادي فالور 2 3 4 5 يبقى divisé par 5 كل ده ايجال ايه في الاخر؟ 13. تمام. طيب ممكن نجمع الاول بعدين نشوف ايجال ايه. ادي 3k و 3k يبقوا 6k. الكهات لوحدها اكتبها على الكالكولاتريس 3 plus 3 6 plus 2 8 plus 2 10 plus 2 12 يبقوا يطلعوا كام ك؟ 12k. طب النمبر هكتب برضو على الكالكولاتريس موين 3 موين 1 بلس 1 بلس 3 بلس 5 يبقى دول راحوا 8 و موين 3 تبقى 5 يبقى بلس 5. كل ده سيور ال5 ايجال كام؟ 13. اودي ال5 اللي تحت دي بالفوا، اودي ال5 بالايه؟ بالفوا هتطلع 65 يعني 12k plus 5 égale 65. اودي ال5 دي بالموان يبقى 12k هتطلع égale 65 moins 5 يعني égale 60. هودي ال12 بالديفيزي يبقى k تطلع égale à 5. الك تطلع كام؟ 5. 60 divisé par 12. دي اهم بروبلمات الستاتستيك، هي الحاجات اللي ممكن تيجي. سي لا سوم بتاعت x moins x بار au carré égale 36 le nombre de valeurs 9. عشان اجيب الايكار تيب قانون الايكار تيب بيساوي ايه؟ راسين السم العلامه دي x moins x بار au carré sur النمبر دي ب 36 يبقى راسين ال 36 sur ال 9 هنعملها على الكالكولاتريس هتطلع égal à 2. La différence entre la plus grande et la plus petite valeur مين بعمل فيها اكبر رقم واصغر رقم؟ l'étendue. c'est l'étendue. تمام. طيب هسيب السؤال ده اعمل ده وارجع لده. سي لي فالور سونت ايجال لو كذا فالور ايجال الايكار تيب هيساوي 0. الايكار تيب هيساوي ايه؟ 0. او ممكن يجيبهولي كده برضو دي علامة الايكار تيب هتساوي 0 لو كذا فالور طلعوا ايجال، يعني لو مديني مجموعة فالور ايجال بيقول لي هاتي الايكار تيب بتاعتهم هتطلع ايجال 0. الجملة بتتقال كده سي لي فالور سونت ايجال الايكار تيب سورا ايجال 0. وهنعرف ليه دلوقتي لو الفالور طلع ايجال الايكار تيب هيطلع بزيرو. احنا معانا دلوقتي هنا بيقول لي تروف الايكار تيب بتاعت النمبر دي. الكيستيون ده احتمال ضعيف جدا انه ممكن يجي لانه هياخد وقت ومكان واحنا كل الاكزامان شوازير، بس هنعمله احتياطي. لما يقول لي تروف الايكار تيب بتاعت الحاجات دي اول حاجه بعملها بجيب اكس بار اللي هي الموين اريتميتيك اللي هي ناخدهم كلهم اعملهم بلس بعض ديفيزي عددهم. لو عملنا كل دول بلس بعد كده ديفيزي 5 هتطلع اتجال ا 60. يبقى اكس بار اللي هي الموين اريتميتيك دي اكس بار ب 60. بعمل بعد كده تابلو فيه 3 كولون اكس موين اكس بار واكس موين اكس بار او كاري. تمام. طيب بجيب الاكس اللي هم الارقام بتاعتي دي 68 54
63 70 و 45. اعمل كل واحد فيهم موان ده، اكس موان اكس بار يعني اخد ده موان ده تديني 8، ده موان ده تديني موان 6. 63 موان 60 ب 3، 70 موان 60 ب 10، 45 موان 60 ب موان 15. هبتدي اعمل لكل نمبر او كاري. 8 او كاري تبقى 64، موان 6 او كاري احطها في بارونتيز عشان الموان تروح تبقى 36، 3 او كاري تبقى 9، 10 au carré تبقى 100 وموان 15 au carré احطها في بارونتيز تبقى 225. هجيب بعد كده التوتال بتاعي بتاع الكولون الاخير ده. عشان اجيب التوتال ده هيكون هتطلع 434. عشان اجيب الايكارتيب بقول ايجال راسين لا سوم دو اكس موان اكس بار او كاري سور النمبر، يعني راسين السوم دي اللي طلعت لي 434 سور لور نمبر عددهم اللي هو 5، واشوفها واطلع رقمين بس بعد الفيرجول كده يبقى خلص. دي كل انواع اسئله الستاتستيك اللي ممكن تجيلنا في الاكزامان. نبتدي بقى نشوف اسئله الجبر. La quatrième proportionnelle de 4 و 12 و 16. quatrième proportionnelle يعني رابع رقم ب x، يبقى 4 sur 12 égale 16 sur x. عشان اجيب x هعمل سيزو، يبقى 16 fois 12 على 4. لو 1 و 3 و 5 r est une relation sur x، الجراف بتاعي 1 و 3 b و 1 1 و 5. عايزه الانسامبل ايماج. انسامبل ايماج يعني كل اللي رايح له الفلاشات، كل الرقم التاني في الكوبلات، يعني 3 و 1 و 5 يبقى 3 و 1 و 5. طيب عايز a plus b، هو المفروض دي relation او fonction، يعني هو ناقصه كلمه فونكسيون عشان يبقى معروف ان كل واحد طالع منه فلاش واحد بس. فهنا لازم واحد يطلع من اهي طلع، يبقى التانيين دول لازم واحد من 3 وواحد من 5، يبقى الاول بي واحده 3 واحده 5، بس معرفش مين كده ومين كده. فالا بلس بي يعني 3 بلس 5 ايجال 8. مقدرش احدد كل واحده لوحدها لكن الاتنين على بعض. 4 و a appartient le graphe de la fonction دي. 4 و a يعني ده x وده y، مكان الاكس احط 4 يبقى 4 بلس 1 اتجال a 5 اللي هي الA، يبقى الA بكام؟ ب 5. x plus 3 و 6 appartient à l'axe des y، مادام في الاكس des y يبقى x بزيرو. فين x؟ اهي دي كلها، يعني x plus 3 اتجال a 0. هودي 3 هناك يعني x égale moins 3، يبقى دي الفالور دو x. y est directement proportionnel à x، يعني كده اهو، يعني y égale mx، يعني y ب 6 لما x ب 3، يعني لو انا عايزه m هعمل 6 ديفيزي 3 يعني m ب 2، يعني لو انا عايزه ريلاسيون هقول y égale 2x. طيب لو انا عايزه احل من غير الريلاسيون، هو بيقول انها ديريكتومون بروبورشنال، يعني y1 sur y2 égale x1 sur x2. y الاولانيه اللي هي ب 6، y التانية هي اللي انا هجيبها، x1 ب 3 x2 ب 5. هبتدي اعمل سيزو 5 فوق 6 sur 3 وهتطلع 10. si a sur b égale c sur d égale h sur m. عايزين a plus c plus h على b plus d plus m. بصوا معايا وخليكوا اقوية الملاحظة ان كل الكلام ده هيجيلنا فيه قوة ملاحظة مش اكتر. هو عمل ايه؟ a plus c plus h وتحت b plus d plus m، يعني جمع التلاتة رابور مع بعض. التلاتة رابور دول مادام ايجال ام هم تلاتة رابور ايجال وايجال كونستانت، معنى انه خد التلاتة عملهم بلس بعض يبقى ايجال اي رابور في دول، يعني دي غلط. سي سور اش ملهمش علاقة ببعض غلط، سي سور ا غلط، لكن دي هي الصح لانها واحدة من دول. مادام جمعهم كده يبقى هي ايجال دي ايجال دي ايجال دي، كلهم ايجال بعض. x y z est proportion en chaîne، يعني x sur y égale y sur z، صح كده؟ طيب لو انا عايزة x بس، انا عايزة x اعمل سيزو كده، دي فوا دي يعني y فوا y au carré sur z، يبقى x égale y au carré sur z. f de x égale 2، عايزين f de 2 و f de moins 2. f de 2 يعني اشيل كل x واحط مكانها ال2، ما هو مفيش اكسات اصلا تبقى ب2. f de moins 2 يعني اشيل كل x واحط مكانها moins 2، مفيش اكسات يعني هي كونستانت ب2 بقى، يبقى 2 plus 2 تديني 4.
x sur y égale z sur l égale 2 sur 3. عايزني احسب ده. هو انا ممكن اقول x ب 2m y ب 3m z ب 2m l ب 3m واحسب وهتطلع لي ريبونس صح. بس بدل ما اتعب نفسي، مش احنا اتفقنا اهو عمل x بلس ايه ده دي 2 بس زي ما عمل اللي دي فوا 2 عمل اللي تحت كمان فوا 2 وجمع دول مع بعض. واتفقنا مادام هيعمل اي حاجه في دول المهم اللي يعمله فوق يعمله تحت، ويعمل اللي فوق مع بعض واللي تحت مع بعض، يبقى بتساوي لو ميم رابور اللي هي 2 سور 3 بقوه الملاحظه من غير حل. كارد اكس ب 5 كارد اكس فوا y ب 10 اكس لوحدها ب 5 يبقى 5 فوا كومبيان تدي 10 2 يبقى كارد y بكام؟ ب 2. Si A ou 3 est situé sur la droite دي A ou 3 يعني ده x وده y، مكان ال x يعني 4A moins 5 إيجال ال y دي الريبونس اللي هي بكام؟ ب 3 يبقى 4A إيجال 3 وودي 5 هناك بالبلوس 3 بلس 5 تبقى 8 يعني ال A بس 8 divisé 4 يعني c'est égal à 2. X est un nombre négatif lequel est positif. X رقم نيجاتيف، مين في دول يبقى بوزيتيف؟ 2 في حاجة بالموا هتفضل موا عليها او كاري، وهو ده اللي انا قلته انه دايما لما بيبقى فيه رقم بالموا لازم نحطه في بارونتيز عشان هيشيل الموا. دي هتبقى بوزيتيف، دي هتفضل الموا فهتبقى نيجاتيف، دي لو رقم بالموا هيفضل بالموا فتبقى نيجاتيف. يبقى هي اكس او كاري هي اللي هتخليها بوزيتيف عشان هتشيل الموا. سي 7 و اكس و 1 سور y وناس كتير سألتني في ده forme une proportion en chaîne يعني 7 sur x égale x sur 1 sur y. شايفين عملت ايه؟ نعمل سيزو 7 fois ده 7 fois 1 sur y égale x fois x يعني x au carré. دي تبقى 7 fois 1 ب 7 sur y égale x au carré. لو وديت y هناك بالفوا يعني x au carré fois y هتبقى ايجال ال 7 وهو ده اللي هو كان عايزه. يعني هنا الريبونس بتاعتي 7. y égale 5 sur x y varie inversement avec. ثانية واحدة، احنا قلنا لما يكون في ايجال نشيلها ونحط varie ومكان النمبر ده المفروض m او حاجة خلاص هشيله يبقى 1 sur x يبقى y varie مع 1 sur x. بس مادام قال varie inversement يعني هو قال حتة 1 sur يبقى varie inversement مع مين؟ مع x على طول. لو قال varie بس مع 1 sur x، مادام قال varie inversement يبقى هو عايز اللي تحت بس. y varie مع x y égale 6 x égale 3 عايز الريلاسيون يعني اقول y égale mx يعني 6 égale m fois 3 اودي 3 هناك يبقى m égale 6 sur 3 يعني égale 2 يبقى الريلاسيون y égale بدل ال m 2 x. الكونستانت مين الكونستانت؟ هي ال m ب 2. طب y بكام لما x ب 5؟ ناخد الريلاسيون كده اللي جبناها y égale 2 x يعني 2 fois 5 égale ايه؟ 10 يبقى ال y طلعت ب 10. B est moyen proportionnel entre A و C. يعني ايه B moyen proportionnel؟ يعني A و B و C بيعملوا proportion en chaîne يعني A sur B égale B sur C. طيب اعمل سيزو كده A fois C égale B fois B يعني B au carré. هو عايز B au carré يبقى égale A fois C. Si f de x égale 3x moins A couple l'abscisse يعني ايه couple l'abscisse؟ يعني y بزيرو يبقى 3x moins A y بزيرو. طيب y بزيرو و بوين 2 ب ايه ده؟ دي بوين على الابسيس يعني ال y بتاعتها بزيرو يعني b بكام؟ بزيرو. طيب يبقى كده احنا حلينا مشكلة b وبقى عندنا البوين دي 2 و 0 اللي هي فيها x و y. ابتدي اعوض هنا يبقى 3x moins A 3 fois 2 moins A اللي هي بقى معرفهاش ايجال الاي بكام؟ بزيرو يبقى 6 moins A ايجال 0. 6 moins A ايجال 0 اودي 6 هناك بالموا يبقى moins A ايجال moins 6 شيل الموا مع الموا يبقى A طلعت بكام؟ ب 6 وB طلعت بكام؟ بزيرو. فهمنا عملناها ازاي؟ طيب نكمل.
Si A ou 3 moins A se trouve sur l'axe des X، موجود على الأكس des X، يعني A Y بزيرو، يعني 3 moins 1 égale 0، يعني moins 1 égale أودي دي هناك moins 3، أشيل الموان مع الموان، يعني A égale إيه 3. F de X égale X في X carré moins 3X est du كام degré. عشان أعمل الفوا دي، عشان أعمل الدجري لازم أعمل فوا، فهعمل ماما بتضرب عيال. X في X carré تبقى X كوب، X في 3 في moins 3X يبقى moins 3X au carré. مين أكبر بويسانس 3، يبقى دي du troisième degré. Quart de X égale 3، quart de X fois Y est égal à 12، عايزين quart de Y. دي 3 يعني 3 fois combien تدي 12 4، يبقى quart de Y بكام؟ ب 4. Si f de x égale x au carré moins racine de 2x، عايزين f de racine de 2، يعني اشيل كل x واحط racine de 2، يعني racine de 2 au carré واحطها في parenthèse منساش moins racine de 2 fois racine de 2، يعني 2 moins 2 تطلع égal 0. Le sommet de la courbe f de x دي est السومي ليها فورمول مميزة كده لوحدها moins b sur 2a. يعني ايه moins b sur 2a؟ يعني moins coefficient de x sur coefficient de 2 fois coefficient de x carré. تاني moins b sur 2a دي الفورمول، يعني اكتب moins اللي جنب x، فين x اهي moins 4، يبقى moins 4 sur اللي جنب x au carré كام 2. تاني هي moins b sur 2a ملناش دعوه بيها، يعني moins اللي جنب x sur اللي جنب x au carré هتطلع égal 2. Si A égale A sur 3 égale B sur 4، عايزين 4A moins 3B plus 5. عشان اجيب دي هقول égal M، يبقى A égale 3M و B égale 4M. ابتدي اعوض بيها هنا 4 fois 3M moins 3 fois 4M plus 5 égale 0. دي هتطلع 12M و moins 12M و plus 5 égale ايه 0. 12M و moins 12M راحوا، يبقى دي est égal à 5. X moins 4 و 2 moins X appartient au troisième quadrant. ركزوا معايا كده في الكوادران، الرقم اللي بيبقى هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف، يعني أول كوادران الاتنين بالبلس، تاني كوادران ده بالموان وده بالبلس، يعني موان و بلس، تالت كوادران الاتنين بالموان، ورابع كوادران الأولاني بالبلس والتاني بالموان. أنا عايزة في تروازيام كوادران، يعني عايزة الاتنين دول يكونوا نيجاتيف أصغر من الزيرو، يعني عايزة إكس موان 4 تكون أصغر من الزيرو، يعني إكس بلو بتي كو 4، وفي نفس الوقت عايزة 2 موان إكس تكون أصغر برضو من الزيرو، يعني موان إكس أصغر من، أودي الموان دو هناك، إيه ده الموان دي مضايقاني، عايز أشيل الموان فغير سينات السطر كله، يعني إكس أكبر من الدو، يبقى أنا عايزة إكس أصغر من الكاتر وفي نفس الوقت اكبر من 2، يعني مفيش غير x ايجال ايه 3. x كاري موان x بلس 3، عايزين f دو 3، f دو 3 يعني اعوض مكان كل x ب 3، يبقى 3 او كاري موان 3 بلس 3 هتطلع ايجال ا 9. اكتبها على الكالكولاتريس. موان 2 y appartient la courbe دي، موان 2 و y يعني دي x ودي y، x يعني موان 2 احطها في بارونتيز وكاري موان 1 هتطلع اتجال A 3، يبقى Y طلعت بكام؟ ب 3. La moyenne proportionnelle entre 2A et 8A au carré. moyenne proportionnelle يبقى أعمل بلس و موان راسين، أكتب الحاجتين اللي عندي فوق بعض 2A فوا 8A B au carré، يعني بلس و موان راسين 2 فوا 8 16، A فوا A بA au carré و B au carré، يعني بلس او موان راسين، خلاص الراسين مشيت، راسين 16 تبقى 4، راسين ا كاري تبقى ا، راسين بي كاري تبقى ا، يبقى بلس او موان 4 ا بي. y فاري مع 1 sur x au carré، يعني y ايجال m sur x au carré، يعني لو حبيت اطلع دي فوق هتروح بالفوا، يعني y في x au carré هنقول ايجال m، والريبونس دي اهي موجوده. لو y ب 2 عايزين نعرف مين x فوق y ب 2، لو x فوق y ب 2 هو عايز x في الاول، يبقى اقول x ايجال ودي 2 ال y هناك يبقى 2 سور y، ولما نلاقي نمبر نشيله ونحط كونستانت m سور y، يعني x فاري مع 1 سور y. فين x فاري مع 1 سور y اهي.
x fois y puissance 5 ده كونستانت. alors x varie inversement مع مين؟ نبص كده ثواني، احنا عايزين x بس. x fois y 5 ايجال كونستانت يعني ايجال m مثلا. عايزين x بس، يبقى اودي ده هناك بالديفيزي، يبقى ايجال m sur y 5 يعني x varie مع 1 sur y 5. يعني لو قال لي هو varie inversement انا بكتب اللي تحت على طول، يبقى avec y puissance 5. y varie مع x. alors x est égal ايه؟ y varie مع x يبقى y égal mx. لو انا عايزه x اودي الام هناك بايه؟ بالديفيزي، يبقى y sur m. y égal 6 sur x au carré، يبقى y varie مع مين؟ ال 6 نشيلها، يبقى y égal m sur x au carré. بنشيل الام والايجال يبقى y varie مع 1 sur x au carré. 1 sur x au carré لو حبيت اطلعها فوق زي كده تبقى x puissance ايه؟ موان 2، بغير السيني بتاع البويسانس. z égal m sur x au carré، يبقى z varie مع مين؟ ايجال و m بنغيرها بفاري، يبقى 1 sur x au carré اهي. y varie مع 1 sur x. alors y varie مع 1 sur x يعني y égal m sur x، هي دي اللي هتنفع اهي. 3a égale 4b، عايز a par rapport b. بصوا معايا a par rapport b ما برجعش بايدي فاضية، تبقى 4 sur 3، 4 par rapport 3. طب ليها طريقة تانية؟ مش هي 3a égale 4b. طب انا عايزة a sur b يعني هودي b هناك بالديفيزي، يعني a sur b ايجال هنا في 4 وهجيب ال 3 هنا بالديفيزي تبقى 4 sur 3. كارد x ب 2 وكارد y au carré ب 9. y au carré هنعمل ايه عشان اجيب y بس؟ اعمل لها راسين، تبقى كارد y بكام؟ ب 3، يبقى x fois y 2 fois 3 c'est égal à 6. لو 2 و 3 و 6 و x proportionnel alors x est égal à كام؟ دي يعني 2 sur 3 égale 6 sur x. عشان احسبها هعمل 6 fois 3 sur 2 تطلع égal 9، يبقى x بكام؟ ب 9. لو x sur 7 égale y sur 3 égale x moins 2 y sur k moins 1. مادام دول égal بعض يبقى عادي اخد كل ده égal m واقول x égale 7 fois m y égale 3 fois m. ابتدي اعوض هنا x ب 7m moins 2 fois 3 m sur k moins 1. كل ده المفروض يطلع برضو égal m في الاخر. 7m moins 6m ب nm sur k moins 1. كل ده égal الm. طب ما هي الام دي كأنها sur 1، يبقى الام والام راحوا مع بعض يبقى k moins 1 égal 1، يعني k moins 1 égal 1. اودي الام بالبلوس يبقى k égal 1 plus 1 يعني égal مين؟ 2. x moins y ب 5، عايزين 6x moins 6y. اعمل فيها ايه دي؟ في 6 متكررة هنا و 6 متكررة هنا، اخدها بره وافتح بارونتيز تبقى x moins y يعني 6 fois x moins y ما هي ب 5، يبقى 6 fois 5 égale 30. تمام. x ب 3 كارد y ب 5، عايزين كارد x fois y. محدش يقول 3 fois 5 لان ده مش كارد x، هو عدد الحاجات اللي في x كام؟ عدد الحاجات اللي في x كام؟ يعني كارد x هنا اتجاه 1 وهنا 5، يبقى 1 fois 5 بكام؟ ب 5. La relation inverse entre x و y، أنهي في دول relation inverse؟ لازم عشان تكون relation inverse يكونوا في ناحيتين من الإيجال وتكون كل واحدة في سطر، ما يكونوش جنب بعض. طيب نبص كده عليهم من الآخر، دول في نفس السطر يبقى مش تنفع، دول في نفس السطر يبقى مش تنفع، دول في نفس السطر برضو مش هتنفع، دي في نفس السطر بس في نفس الناحية، فلو وديت الإجراك هناك هتروح بالديفيزي، يعني x égale 5 sur y، يبقى هي دي الوحيدة اللي ايه هتنفع ريلاسيون انفيرس. طيب مين في دول ريلاسيون ديريكت؟ دي ثابتة بالعرض تبقى كونستانت، اوكي. دي اللي طالعة كده ومعدية بالبوينت دوريجين وجاية من تحت لفوق دي ديريكت، هي دي اللي هو طالبها. دي اللي جايه من فوق لتحت دايما بنشوفها ناحيه الشمال رايحه فين، محدش يقول ما هي من تحت لفوق، ايه من الشمال من فوق لتحت، دي انفيرس.
والاخيره دي مش تبعنا اصلا، ملهاش حاجه. بكده يبقى احنا خدنا كل الافكار بتاعه الالجبر. اتمنى ان انا اكون فدتكم لملت لكم كل الافكار. ربنا معاكم وان شاء الله الامتحان يخلص على خير. ميرسي ليكم خالص، واتمنى ان يكون افدتكم الترم ده. اشوفكم الترم الجاي على خير، وباي باي.